السلام عليكم. Alors هاد la vidéo بالنسبة للناس اللي مهتمين بالمدرسة الوطنية العليا للادارة او l'École nationale supérieure de l'administration. La vidéo غتكون مقسمة على 4 parties. بالنسبة لل partie الاولى غنهضروا على des généralités على l'école، après شنو هما les astuces اللي غتحتاج soit في l'écrit soit في l'oral، et une fois كتدخل l'école شنو كتقرا، شنو هما les stages اللي كيكونوا عندك، et finalement غنعاود على ma propre expérience en termes ديال كيفاش دوزت l'oral اكثريه، حيت كيسولوني بزاف على les questions اللي كيتبوزاو et cetera. Alors اول حاجة اللي خصكم تعرفوها بلي l'ENSA كانت سابقا l'ENA، École nationale de l'administration، وكما ذكرنا في ال reel تأسست سنة 1948، ولكن في 2015 دارت fusion مع l'ISA. l'ISA c'est l'Institut supérieur de l'administration في 2015. Alors حاليا شنو هما les conditions باش تدخل لهاد l'école؟ Alors l'école كيدخلوا لها soit les fonctionnaires soit les non fonctionnaires. بالنسبة les fonctionnaires خصهم يكونوا ما كيتجاوزوش 40 سنة، ويكونوا échelle 11 او لا اطار اللي مماثل لهاد l'échelle، يعني soit تكون ingénieur soit تكون كادر، المهم échelle 11. Alors بالنسبة les non fonctionnaires malheureusement بزاف الناس كيسحاب لهم بلي خصك تكون soit داير finance soit شي حاجة spécifique باش تدخل l'école، alors que non. يمكن لك تكون داير ماستر في ال droit، l'essentiel c'est يكون عندك un master او لا un diplôme équivalent، يعني bac plus 5 او لا اكثر، حتى الدكتوراه يمكن لهم يدخلوا بها. Donc بالنسبة les filières soit كما قلت soit يكون droit، soit بالنسبة للناس ديال l'ENCG جميع les filières، finance، audit، GFC، ACG، MAC، جميع les spécialités. Aussi حتى الا كنتي scientifique diplômé من شي école d'ingénierie aussi راه كتقبلوا فيها. Donc هادو بالنسبة les conditions de présélection، باش ما تقولش انا درت هاد le parcours لا خصني محال واش يقبلوني، non. هذه من جهة ديال شنو هما الناس اللي يمكن لهم يبوستوليو l'école. بالنسبة les non fonctionnaires la contrainte ديال l'âge هي 35 عام، ما تكونش كتفوتها. وكما قلت بالنسبة les fonctionnaires 40 سنة. Alors شنو كتخرج من هاد المدرسة؟ كما قلت في ال reel، soit كتخرج مفتش مالي، soit مستشار شؤون خارجية، soit مفتش في l'IGAD، يعني l'inspection المفتشيه العامة للادارة الترابيه، او لا كتكون ملحق اداري. ولكن هذا الشيء بطبيعة الحال عندها deux conditions: اولا ال classement، ثانيا حسب le besoin ديال هاد les grands corps، يعني شي مرات كيكون عندهم le besoin باش يختاروا، شي مرات ماشي كلهم. Donc حسب كل مرة le besoin ديال ENACOR كيكون محتاج les profils من l'ENSA. بالنسبة le nombre ديال les élèves اللي كيتقبلوا هما 50 élèves généralement. هذا هو le nombre اللي كان كيكون. الا وقعوا شي تغيرات غادي تكون bien sûr في l'avis ديال ال concours. وللاشاره راه ال concours ديال هذا العام ما غاديش يتلونسا لان une loi جديدة غادي تفوتا ان شاء الله، اللي غيكونوا فيها statut جديد les lauréats ديال l'ENSA. Donc انا ما عارفاش زعما ال détails حتى تفوتا عاد يمكننا نعرفوا شنو فيها، ولكن ce qui est sûr c'est que غتكون avantageux à la fois بالنسبة les fonctionnaires و les non fonctionnaires. Alors ندوزو دابا بالنسبة la préparation. اول حاجة قبل ما تبريباري ال concours كاينه la phase ديال la présélection اللي مهمة بزاف. Alors ما غاديش نديطاي هنا شنو هما les documents اللي كيتطلبوا، لان هادشي كيكون في l'avis ديال ال concours، ماشي هذا هو le point اللي essentiel. Mais le point اللي مهم هي ان كيكون من غير les papiers اللي كتصيفطوهم soit في la poste soit كتدخلوهم في le site، كيتعطاو لكم des questions اللي خصكم تجاوبوا عليهم. منها كيقول لكم شرح، عاودوا لنا على les expériences اللي درتو، او لا مثلا انت ديبلوم ديالك عندك، ناخذ le cas ديالي، ديبلوم ديال l'ENCG marketing، غادي غت insérer داك le diplôme ديالك، كتكون عندك واحد الخانة ديال la description اللي غادي تشرح فيها هاد le diplôme فاش فادك، فاش غيفيدك. donc هادوك les cases اللي كيعطيوكم باش détailler فيهم، خذوهم بجديه، حيتاش تماك بحال غت valoriser à la fois الدبلوم اللي عندكم و les expériences اللي عندكم. كيتطرح لي سؤال ان مثلا ايمان انا ما عنديش expérience، انا عاد fraîchement diplômée، واش يمكن لي نتقبل؟ La réponse، l'expérience bien sûr راه كتفيد في اي domaine، soit في concours soit في خدمه، l'expérience ديما كتكون واحد un avantage، mais هادشي ما كي sanctionner ش الناس اللي عاد تخرجوا و postuler او automatiquement l'école. Le cas ديالي انا مثلا ما خدمتش مور ديبلوم ديالي، donc j'ai essayé de valoriser les expériences ديالي de stage. حاجة وحده اللي انا كانت عندي expérience professionnelle ولكن ماشي في ال domaine، انا كنت à la fois كنت formatrice في une école supérieure في ال cinquième année ديالي، donc كنت كنقرا و en fait كنت كندير stage PFE ديالي en ligne و aussi كنت formatrice، donc هذه نقدروا نعتبروها expérience. ولكن راه معايا ناس اللي غير ب les stages ديالهم الحمد لله تبارك الله قدروا انهم زعما présélectionner. Donc ما تقولش انا ما عنديش expérience donc بلا ما ن postuler، لان parfois هذه نصيحة لان هذه سائرة soit ال présélection soit ال concours. كنعرف مثلا بزاف ديال الناس اللي une fois تيحطوا des barrières، هما مازال ما كاين حتى شي barrière ولكن كتحط barrière تيقول لا انا ما عنديش expérience ما غندفعش، انا ما وجدتش واعر كما كنت متوقع ما غنمشيش ندوز. الصراحة النصيحة اللي نقدر نقول لكم هي ما تفكروش بهذه الطريقة، لان الواحد ما اصلا ما خسر والو الا دوزتي الا دفعتي، انت راك كتاخذ بالاسباب، وكما كنقولوا الكمال على الله، والا كانت فيها شي حاجة خير غادي تيسر لك. Donc هذه غير بين قوسين. Donc في ال présélection كما قلت لكم حاولوا ت valoriser و les expériences ديالكم، soit stage soit expérience professionnelle، donc تقولوا شنو استفدتوا منهم وفين يقدر، حيتاش غالبا كتكونوا، انا كنهضر على les non fonctionnaires دابا، غالبا كتكونوا في privé، donc كيفاش داكشي اللي تعلمتيه في ال privé غيقدر يفيدك في ال public، لانك دابا راه غدير واحد transition من ال privé لل public. Alors هادي بالنسبة la présélection تقبلتو ان شاء الله. غادي تجي دابا la phase ديال la préparation. بالنسبة les astuces يمكن نلخصوهم ل 4 astuces essentielles. اولا كنصح بشده الناس يحضروا ال cycle préparatoire اللي كدير l'ENSA. Personnellement ما حضرتش وندمت، ماشي ما حضرتش لان ما كانش صالح لي ولا انا ما كنتش عارفه الصراحة، فاتني الوقت، ما كنتش عارفه la date précise. Alors شنو هو هذا le cycle préparatoire؟ Le cycle préparatoire هي واحد المجموعة ديال les conférences اللي كديرهم l'ENSA، كيكونوا soit présentiel soit en ligne. Donc راه زعما الواحد حتى اللي ما صلح ليش يطلع للرباط راه يمكن له يحضر en ligne في le site ديال l'école. هاد les conférences كيديروهم des profs كيشرحوا اولا la méthodologie ديال les épreuves اللي كتكون عندكم، وكي كيهضروا على des thématiques d'actualité، donc كيقربوكم شوية الصورة و vraiment كتهيئوا à la fois نفسيا، ما كتحسش بلي اول مرة فاش غتجي دوز الامتحان غادي غتفاجئ بديك الشيء، حيتاش l'épreuve écrite ديال l'ENSA ماشي بحال les autres épreuves ديال les concours étatiques، حيت كيكونوا 3 ديال les épreuves écrites، كتكون dissertation، note de synthèse، étude de cas. Alors بالنسبة لهاد les كيكونوا 2 jours عندنا، donc صباح عشية صباح. بالنسبة لهاد les 3 types d'épreuves كما قلت لكم في ال cycle préparatoire كيشرحوا لكم la méthodologie، aussi كما قلت les thématiques d'actualité. Donc هذا اول astuce اللي يمكن لي نقول لكم. وهذا الشيء ما كيعنيش انك الا غطيتي bien sûr انك تقول انا غطيت cycle préparatoire ما ندفعش. بزاف ديال انا مثلا le cas ديالي ما حضرتش ليهم، ولكن كنت كنتمنى انني نكون حضرت، كان غيسهل عليا بالنسبة la préparation. Donc هاد la vidéo ماشي باش نقول لكم غير تجربتي وشنو انا درت باش نجحت، mais مجموعة ديال les astuces اللي جمعتهم من les collègues ديالي، واللي من الاحسن انكم تحاولوا تطبقوا le maximum منهم. ثاني point اللي essentiel باش انكم تركزوا عليه في la préparation هي la méthodologie. Vraiment راه هي la clé. غتكونوا سمعتوا يمكن هاد الهضرة بزاف من عند les profs ديالكم في les écoles، surtout الا كنتو كتخدموا ب les dissertations داكشي، ديما تيركزوا لكم بلي la méthodologie هي la clé، و 40% من la note ولا كتكون على ال méthodologie. Alors كيما قلت لكم، la méthodologie ضروري الواحد يضبطها، حيت تقدر يكون عندك بزاف ديال les informations، زعما l'information nécessaire اللي pour traiter داك le sujet اللي قدامك اولا دوك les preuves اللي عندك، يكونوا عندك les informations كاملين، ولكن comment structurer دوك les idées، راه هنا فين كتلعب la méthodologie. Bien sûr انا هنايا je vais pas détailler la méthodologie ديال كل épreuve. Ce que je peux faire هي انني كما قلت لكم، حضروا ال cycle préparatoire، كي détailler فيها la méthodologie، وكاينين profs اهل ديالها. واخا حنايا نجحنا مثلا زعما في هاد les épreuves، ولكن غنبقاو quand même ماشي اهل باش اننا نقولوها ال méthodologie كما هي. Donc ce que je peux faire هي انني نجمع لكم les liens، soit YouTube، soit les liens في جوجل، les sites web اللي انا ولا les collègues ديالي اعتمدوا عليهم باش ي préparer يو، les يشوفوا la méthodologie ديال هاد les épreuves. غنجمعهم في un drive، واي source هنايا ذكرتها غتكون مجموعة في ال drive. Donc اللي مهتم باش ن partager معاه هاد le lien، يصيفط لينا message soit في انستغرام soit في لينكدين، يصيفطوا لنا ال mail ديالكم باش ن partager يو معكم drive. Donc اللي تركزوا عليه هي ال méthodologie كما قلت لكم، حيت vraiment مهمه. انا بالنسبة ليا مثلا note de synthèse خرج كنقول خربقتها، ولكن vraiment ال méthodologie اللي كتنفعني، لان انا كنت مركزه على ال méthodologie ديال كل épreuve. واحد النقطة مهمة نسيت ما قلتهاش بالنسبة les épreuves ديال l'écrit. Alors il est imposé انك la langue اللي كتبتي بها في la dissertation ماشي نفسها اللي تكتب بها في la note de synthèse. مثلا الا كتبتي في الصباح la dissertation بالفرنسي، خصك la note de synthèse تكتبها بالعربيه، باش الواحد يمشي مستعد. فاش تبغيو دوزو تكونوا مستعدين تشوفوا la langue اللي تتكتبوا فيها مزيان. مثلا اللي كيكتب مزيان في العربيه، pour moi انا يكتب dissertation بالعربية ولا note de synthèse يكتبها ب français. Déjà la note de synthèse ما كنكتبوش فيها بزاف، كنكتبو فيها une seule page، alors que dissertation كتكون détaillée. Donc essayez تشوفوا la langue اللي كت maîtriser يو مزيان، كتبوا بها la dissertation. نعطيكم شوية ديال la dissertation، je pense راها très répandue. كتكون عندكم généralement le sujet ديال la dissertation تيكون sujet général. مثلا في le cas ديالنا عطاونا، انا je vais partager avec vous les examens اللي تحت at least في عندنا في ال concours ديال 2022. كانت في la dissertation هي ال sujet كانت هي quelle réponse du Maroc aux grands défis du contexte actuel national et international. Donc تيكون généralement d'ordre général. تمشيش غير تشوف تاخد l'actualité هكا بطريقة غير تعرفها، mais تعرف l'impact ديالها. بالنسبة l'actualité ديال notre pays، خصك تعرف شنو هي l'agenda gouvernemental، شنو هما les politiques اللي كاينين، شنو هما les grandes réformes. مثلا حاليا les réformes اللي واقعين في la santé، في l'éducation. مثلا تشوف les défis اللي كاينين ديال la sécheresse اللي عندنا. Donc كل سنة تيكونوا عندها vraiment des défis اللي phares، وخصك تكون عارفهم. ونسيت ما قلت لكمش، بالنسبة ل cycle préparatoire راه كاينين des vidéos enregistrées في la chaîne YouTube ديال l'ENSA. ولكن هادوك les vidéos ديال 2016، donc مزيانين تشوفوهم حتى هما مفيدين، mais de préférence تحضروا ديال l'année اللي غدوزو فيها، حيت bien sûr l'actualité كتبدل من عام لعام، وكل مرة كيكونوا les défis ديال كل période. Alors بالنسبة l'actualité، الصراحة je vous conseille انكم، انا personnellement مهم كنت كنشوفهم l'émission ديال اللي كتكون في Médi 1 TV ديال l'actualité، donc questions d'actualité، كتقدمها مدام خديجه. Donc كتجيب des invités اللي كي traiter يو un sujet d'actualité. شخصيا كما قلت لكم اعتمدت عليها، زعما كنت كنشوفها صراحة فاش كنت غندوز بزاف، وكنصح زعما اللي عنده اللي كي capter ب l'audio اكثر، donc يسمع ليها. Donc l'information هكا كترسخ لك، وكيكونوا بزاف ديال les invités، يعني بزاف ديال les points de vue، كتعرف différentes idées على un sujet اللي محدد. Donc كما قلت لكم علاش كنعتمدها، لان كتجيب الخلاصه، كيجيو ناس des spécialistes مختصين في les domaines اللي فيهم، كيكون à la fois économie، droit، كيكونوا بزاف ديال les profils اللي كتاخد كما قلت لكم واحد الرؤية شاملة على ال problématique اللي كاينه، اللي مطروحه. Bien sûr كاينين d'autres sources باش تشوفوا l'actualité، les journaux، les sites officiels ديال l'État. Donc كل واحد يشوف en fait كيفاش هو كيقدر ي capter l'information، حيت كما قلت لكم كاين les audio، كاين اللي كيبغي يقرا داكشي visuel، يعني يقرا باش ي capter المعلومه. Donc ça dépend لكل personne. Alors je pense بالنسبة l'écrit هادشي اللي normalement généralement خصكم تعرفوا. الا كانت عندكم d'autres questions مرحبا، نجاوبكم عليهم après، mais j'ai essayé، زعما حاولت ان نعطيكم les astuces اللي مهمين واللي صراحة كيبان لي انهم شاملين باش انك ت préparer l'épreuve écrite. Alors بالنسبة ل l'oral، l'oral تيكونوا عندنا deux types d'oral. الاولى كتكون individuelle et collectif. Alors في l'individuel كتمشي bien sûr قدام jury، شنو خصك ت préparer؟ اولا présentation على راسك، ال parcours اللي درتي، ton diplôme. شحال هادي en fait انا فاش شفت في les vidéos ديال يوتيوب ديال 2016، كما قلت لكم كانوا قالوا بلي كيتسولوا حتى على l'actualité. ال promo ديالنا ما تسولناش صراحة في l'individuel على l'actualité، donc كانوا des questions على حسب شنو انت كتقول في la présentation ديالك، حسب le profil ديالك. Donc كيكونوا des questions bien اللي باش ي tester يو انت la personnalité ديالك، يحاولوا يعرفوا ta personnalité et كيفاش كتعامل en fait مع des situations pareilles. Aussi عندك trois langues اللي كتهضر بهم، donc كيسولوك soit ب français، soit بالعربيه، soit ب l'anglais. Alors بالنسبة les questions، صراحة ب l'anglais ما كيسولوش بزاف. المهم le cas ديالي at least و le cas ديال حتى ديال les collègues ديالي، كيكونوا soit deux à trois questions ب l'anglais. العربية aussi تيكونوا questions حسب ال jury ديالك، وكما قلت لكم حسب شنو كت présenter نتايا، حسب le profil ديالك وشنو قلتي في la présentation ديالك كيسولوك. Donc هذا هو l'oral ديال individuel. Après فاش كتسالي automatiquement كتمشي بالنسبة بعدا la durée ديال l'oral individuel تكون entre 20 et 30 minutes. كتمشيو لل collectif، épreuve collective، donc كتكونوا نتا يعني و 3 autres candidats، كتكونوا ربعه بكم. كيتعطى لكم واحد le cas. نعطيكم المثال مثلا ديال ال collègue ديالي، باش انا المثال ديالي نخليه في التالي. Alors كانت عطى لها، كان لهم بزاف ديال les différents profils، وقالوا لهم غتشوفوا كل بحال هما خصهم يختاروا ي recruter يو واحد directeur. ودوك les profils فيهم à la fois الدبلوم ديالهم، فيهم ال parcours ديالهم، وهما خصهم يتفقوا يختاروا directeur واحد حسب فين يتافيكتا. donc خصهم ياخذوا en considération فين غيخدم وواش ديك le profil ديالو adéquat مع فين غادي يتافيكتا. donc كتعطى لكم 10 دقائق باش تاكزامينيو bien sûr individuellement، كل واحد كيتعطاو له دوك l'étude de cas. نعطيكم غير المثال ديال هاد المثال، كتريتيو داكشي في 10 minutes، après كتجمعوا كديروا sous forme de débat، كتعطى لكل واحد الكلمة en 2 minutes ولا بقيت نعقل في 2 دقائق، كتقول انت شنو كتختار، شكون اللي اختاريتي وعلاش اختاريتيه. donc كتمشي هكا tour de table، كل واحد تيقول شنو اختار او لا شنو le point de vue ديالو، حيت حسب كيما قلت لكم l'étude de cas، le cas اللي تحط لكم en fait. و après فاش كيعطي كل واحد رايو كيوقع un débat، كتقولوا دابا شكون غنختارو. donc كيختار، كيقول واحد غنختارو هذا، تيقول له الاخر لا انا في نظري هذا، وكيوقع واحد le débat. وفي التالي l'essentiel c'est que تخدموا en équipe وتخرجوا ب solution وحده، في هاد le cas تخرجوا profil واحد، حيت هذا هو الهدف من هاد l'exercice، هي يشوفوكم واش عندكم واحد la synergie فاش كتكونوا كتخدموا en groupe، واش كتعرفوا تخدموا، واش نتايا profil dominant يعني كتفرض رايك او لا واحد كيسايس مع l'équipe. donc تما حيت كيكونوا معاكم jury، كيشوفوكم كيفاش كتصرفوا، كيفاش كتعاملوا مع اختلاف الاراء و les décisions ديال l'autre. donc généralement هذا هو الهدف ديال هاد l'épreuve orale الثانيه، ماشي بطبيعة الحال باش نشوفوا واش باش نحكموا ان هذاك هو القرار الصحيح الذي زعما اللي خصو يتاخذ، mais يشوفوكم كيفاش انت كتغيزوني وكيفاش كتعامل في l'équipe. donc هادو هما les épreuves orales، كتكون كما قلت لكم individuelle و collective. اللي زوين صراحة في l'ENSA ان ال résultat ديال l'oral ما كيعطلوهمش بزاف. فاش كيسالي مثلا في le cas ديالنا كنا دوزنا سبت وحد، يعني الحد في الليل خرجوا les résultats، يعني كتعرف راسك صافي واش ما كتجلسش كتساين بزاف. وبالنسبة l'organisation صراحة كانت parfaite organisation في l'écrit وفي l'oral. donc كيقول لكم 9 l'examen، كتمشي كتدخل راه 9 كتبدا l'examen، ما تقولش لا بلاتي راه كيتعطلوا كذا، لا. الواحد صراحة l'organisation ديال l'épreuve بعدا ال concours ديال l'ENSA من احسن l'organisation، من احسن les concours اللي دوزتهم en termes d'organisation. وصراحة حتى فين كدوز les classes وكذا، ماشي كنشكر مدرستي، ولكن فاش دوزت انا قلت هاد la remarque، وصراحة كيعجبني نشكر الحاجة باش كتكون مزيانه. هذه بالنسبة les épreuves. donc دابا غنعاود لكم على التجربة ديالي البسيطة وانا كيفاش vraiment بريباريت. انا ما بغيتش نبدا بانا شنو درت، حيت بطبيعة الحال كيبقى داكشي subjectif وكيدخلوا فيها عوامل اخرى من غير داكشي اللي vraiment بريباريتو. انا حاولت في les astuces ديال préparation نجمع à la fois من تجربتي والتجربة ديال les collègues ديالي باش pour être au maximum possible objectif، ونحاول نعطيكم vraiment الحاجات اللي غتفيدكم. alors انا بالنسبة la préparation ديالي كما قلت لكم j'ai raté le cycle préparatoire، ولكن شنو درت؟ مشيت الصراحة شفت في اليوتيوب هذوك les vidéos اللي قلت لكم كانوا تسجلوا في 2016. donc شفت la méthodologie حيت كانوا شارحينها، شفت شي شوية ديال les sujets اللي كانوا، حيتاش دايرين بزاف ديال les sujets هادرين عليهم، شفت quelques-uns صراحه. وانا صراحة ما كنتش عارفه هكا كتكون، ما كانش شي واحد اللي زعما vraiment شرح لي l'épreuve كيفاش كانت كتكون. انا على بالي حيتاش كنت دوزت des concours étatiques، donc وانا puisque حيت le profil ديالي انايا lauréate ديال l'ENCG marketing، donc automatiquement كنت كنفكر ان كنا en fait كنتختاروا قبل par spécialité. du coup انا قلت غنركز على la spécialité ديالي وزعما نبقى في la spécialité ديالي ونشوفها en relation مع. مع les politiques publiques et cetera. شنو درت؟ الصراحة مشيت شفت l'ENA ديال فرنسا، لقيت واحد ال rapport ديال fin d'études ديال شي énarque هضر على le marketing public. Donc صراحة قريت داك le rapport ديالو، ما عقلتش شحال كانت فيه من page، mais في داك le rapport كان عنده à la fois partie théorique. في ديك la partie théorique كان détaillé بزاف le nouveau management public. Donc انا vraiment كنت مركزه بزاف على هاد le nouveau management public. D'ailleurs, c'est un sujet très important انكم تكونوا عارفينه وتشوفوه. فيه en fait logique orientée résultat، قبل كانت عندنا moyens. المهم بزاف ديال les détails على هذا ما غاديش نهضروا عليه في هاد la vidéo، mais l'essentiel, c'est que تقلبوا على هاد ال NMP. صراحة انا هو اللي كنت ركزت عليه، وشفت كيفاش يمكن نطبقوا ال marketing او داكشي اللي كنديروه في ال privé عند l'État، يعني في ال public. Donc بقيت orientée هكاك، قلبت، مشيت في هاد le sens. ومن غير هادشي صراحة شفت l'actualité، sinon ما شفتش شي حاجة اخرى، ما شفتش ال droit كما قلت لكم، ولكن راه c'est bien انكم تشوفوه. شنو شفت؟ شفت la méthodologie ديال à la fois note synthèse و dissertation. كنت عارفه في l'école كنخدموا ب les dissertations، donc ما كانش عندي مشكل في ال dissertation. اللي ما كنتش عارفاها بزاف هي la note synthèse و étude de cas، واخا انا كنت قريتهم في prépa، ولكن les classes préparatoires، ولكن مشيت عاود كنقلب عليهم. و la source اللي اعتمدت عليها صراحة كانت واحد le site ديال l'ENA France، هو اللي صراحة كنت لقيتو. انا غنخليه لكم حتى هو le lien. وشفتهم خلاص. بطبيعة الحال مع داكشي اللي شفت في يوتيوب ديال l'école. وشنو اخر؟ شفت aussi l'actualité. كنت كنسمع كما قلت لكم l'émission ديال Médi 1 TV. هنا صراحة كنبغي، انا ما درتش هاد le point، ولكن نبغي زعما الصراحة الواحد يديرو. فاش تكونوا كتريتيو l'actualité ولا كتقلبوا عليها، من الاحسن تاخذوا des fiches cartonnées، تكتبوا مثلا la sécheresse مثلا او la stress hydrique، و à chaque fois مثلا سمعتي شي information مفيدة تمشي sous forme de tiret تكتب ديك المعلومه، ديك l'information. Comme ça في التالي فاش تجي تبريباري، حيت l'actualité غتفيدك في اي concours صراحه، soit l'ENSA، soit ال MEF، soit اي concours étatique، راه l'actualité خصك تكون عارفها. Donc tôt ou tard غادي تحتاج دوك les fiches. من الاحسن تكون هكا. علاش قلت لكم هاد le point؟ باش تكون خدمتكم bien structurée. Bien sûr الواحد راه كيستافد من التجارب الاخرين، ماشي داكشي اللي درنا ضروري خصكم ديروه، mais داكشي اللي حنا تمنينا كو درناه هو اللي en fait من الاحسن ديروه. Donc من الاحسن ديروا هاد les fiches cartonnées، ديروا فيهم les points essentiels على les sujets d'actualité، comme ça كتسهل عليكم. صافي. Sinon في la veille ديال انا كنركز على هادي نصيحة صراحة شخصيه، la veille ديال ال concours انا بالنسبة ليا يمكن لك هذيك تكون لحظة حاسمة الصراحه، حيت انا pas mal de sujets d'actualité شفتهم ديك الليله، و vraiment الغد ليه دوك les statistiques داكشي اللي شفتو انايا في la veille هو اللي خدمتو الغد ليه. Donc كاين واحد النوع ديال الناس، كاين بزاف en fait ديال الناس اللي كيقولوا انا ما بريباريتش بشهر، ما بريباريتش بشهرين، ما غاديش ندوز. انا ديما انا contre هاد les barrières اللي كيتحطوا. الواحد يتوكل على الله. ديك la veille كما قلت لكم راها تقدر تشوف شي حاجة اللي غادي تفيدك الغد اللي هي. Alors اللي نبغي نقول لكم في هاد le point ان كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث ديالو: ان قامت الساعة وكان في يد احدكم فسيله فان استطاع ان يغرسها فليغرسها. هذا كي illustre le fait انك ما تفقدش الامل، انك تقدر تخدم على شي حاجة واخا في الدقائق الاخيره. انا قلت لكم ان في la veille vraiment داكشي اللي شفتو هو اللي اغلبيته خدمته، surtout دوك les statistiques يكونوا des chiffres راه. C'est pas facile باش انك تعقلي على بزاف ديال les statistiques. و d'ailleurs في la dissertation راه ضروري في l'accroche او لا في l'introduction، من الاحسن صراحة حتى في le développement تستشهد بشي حاجة اللي هكا concret، يعني des statistiques، des chiffres comme ça، كيخلي la dissertation ديالك تكون plus solide. Donc هنا واحد الفكرة اللي بغيت صراحة نتشاركها معكم، وهي خلاصه ما نقولش التجربة ديالي، ولكن شنو القناعة ديالي، هي ان النفسية ديال الواحد باش يدوز l'examen كتلعب دور كبير بزاف. Parfois الواحد كيكون vraiment وجد، ولكن كيتستريسا بزاف وكي كي كي كيعتبر داك ال concours مسالة حياة او موت، وكي فهمتي ما غاديش نقول كيكبروا الموضوع، لان ال concours راه c'est bien باش انك تنجحوا، ان راه الواحد راه ديما تيبغي يوصل الاهداف ديالو، ولكن كل ما عظمنا شي حاجة بزاف، كل ما حنا خفنا منها بزاف، وكل ما تقدر تستريسا، وفاش تجي تجاوب غتبقى تقول لا، هذا الجواب ديالي ماشي مزيان، وما تكونش satisfait على الجواب ديالك. Donc كانت معايا في l'épreuve وحده في l'écrit مسكينه تستريسات. فهمتي، حاولوا بزاف على stress تلعبوا، زعما حاولوا تجيريو stress ديالكم مزيان، لان كي غنقول لكم، ما نقولش دخل بحال يا examen عادي، ولكن حاول تدخل باللي انت جاي غادي يسالك شي واحد على واحد ال sujet، غتعطي الراي ديالك، حيت انا كنامن باللي داك ال sujet كتحط لك في واحد les conditions ديال ماشي de concours، ماشي ديال l'ENSA، ماشي ديال هو اللي يحدد لك plus ou moins المصير ديالك ولا ال carrière ديالك. كنتي غتجاوب j'imagine بطريقة مزيانه. هنا بغيت نوصل الفكرة ان parfois غير داك الهالة النفسية اللي كنكونوا حاطين راسنا فيها فاش كنبغيو ندوزو ال concours كتاثر على l'efficacité ديال الخدمة ديالنا. Donc هذيك كانت غير بين قوسين وتشارك القناعة en fait ديالي. Alors نرجعوا la préparation ديالي. Donc كيما قلت لكم في l'écrit داكشي هو اللي بريباريت. بالنسبة ل l'oral بريباريت غير présentation عليا صراحه، à la fois بال français و l'anglais، و je pense بالعربية لقيت نقل. Donc من الاحسن صراحة الواحد يدير la préparation ديال présentation ديالو، ديال ال profil ديالو، هادشي ça aide، و انت كتكونترولي plus ou moins les، حيتاش كما قلت لكم حسب شنو قلتو كتسالوا les questions على شنو قلتو في la présentation ديالكم. Donc soyez prudents وفكروا مزيان في هاد le point، و ال présentation ديالكم اي نقطة قلتوها تمشيو تفكروا بعيد. ومن الاحسن صراحة الواحد يبريزونتي هاد la présentation قبل شي ناس كيثق فيهم، زعما كيثق في الراي ديالهم، ويسولوه des questions، حيت يقدر انت تكون كتفهم ديك ال présentation ديالك بطريقه، ولكن المتلقي ما غيفهمهاش بالطريقة اللي انت بغيتي توصلها. Du coup هو غيسولك اسئلة اللي انت تقدر ما تكونش متوقعهم، اللي انت بالنسبة لك راه بديهيين، واش هادي فهمتي راه باينه، alors que مزيان الواحد يبارطاجي مع واحد اخر باش يعرف le retour، حيت ال jury هادشي اللي غادي يديروا معاك، يعني غيبقاو يسولوك حسب la présentation ديالك. بالنسبة le cas ديالي، انا ركزت بزاف صراحة على le choix ديال ال marketing. وعلاش en fait فكرت علاش ال marketing غادي يفيد الا اختاروني، زعما فاش غادي نقدر نفيدهم، le profil ديالي شنو غادي يفيدهم. Donc انا كما قلت لكم داك الكتاب اللي كنت قريت على ال marketing في l'état، التطبيق ديالها في les politiques publiques et cetera. Donc j'ai essayé انني نقول لهم علاش اختاريت ال marketing، وعلاش ال marketing خصنا نبداو نعتمدوا عليه زعما اكثر في الدوله، ما يكونش حكر غير على ال privé. وتسالت اسئلة صراحة من هاد زعما في هاد النطاق يعني. وفي la présentation ديالي كنت ذكرت لهم بلي زعما le marketing c'est une. Combinaison entre l'art et la science. Du coup, détaillيت في هاد هي l'idée principale و détaillيت فيها. Donc les questions كانوا في هاد le sens ديال نتيا كيفاش كت combiner بين l'art et la science. عاودت لهم على ال parcours ديالي حيت كنت scientifique, après زعما قلبت gestion et commerce. وبالنسبه l'art بداو كيسولوني des questions على l'art, type d'art, بالنسبه l'analyse, l'observation. Vraiment كانوا des questions على من هاد le sens. داكشي باش كنقول لكم maîtrisيو بزاف la présentation ديالكم وتوقعوا اي سؤال يقدر يطيح فيها. Donc صراحه les questions ما خرجوش على هاد le sens. شنو بغيتي ديري après؟ كيسولوك زعما شنو باغي دير. انا كنت قلت لهم les ministères اللي باغا ندخل ليهم après زعما après les études ديالي. صافي, généralement هادو هما les questions. تيكونوا bien sûr des questions اللي كيحاولوا ي testيو واش انت à quel point انت مقتنع بداكشي اللي كتقول و comment tu réagis face ل déstabilisيوك شويه, les grimaces الوجه ديالك فاش يتسائل شي سؤال اللي هو زعما يقدر يكون استفزو, ما يحاولش يدير des grimaces هكا. It's hard صراحه, صعيبه بزاف باش انك ت contrôler, ولكن l'exercice مع الوقت وتبقى دوزو بزاف ديال l'oral, الواحد صراحه كيولف شويه كيفاش يتعامل مع ce genre de questions. Je pense قلت كلشي, j'espère نكون فتكم. وإلا كانوا كيما قلت لكم des questions تتسولونا اما هنا في commentaire ولا نديرو لكم box après في انستغرام ونجاوبكم عليهم تماك في les stories. شكرا بزاف على en fait l'intérêt que vous portez un tel contenu. En fait هذا هو الهدف en fait ديال To Open Doors, هو ان الواحد الا نجح في شي حاجه من الاحسن ما يبقاش محتكر على داك النجاح ديالو, من الاحسن ي partager مع الناس باش ان le maximum possible يستافدوا. و هذا ما كان, نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله في iTalk جيد. Alors بالنسبه لي عاد غادي يشوفوا, يمكن غيعرفوا To Open Doors من هاد la vidéo. To Open Doors واحد la chaîne اللي تا انا واختي فيت واحد le concept اللي كنديرو à travers des interactive talks, يعني واحد les talks كتكون فيهم واحد l'interaction في Zoom en ligne. كنجيبو un invité ولا des invités اللي نجحوا في une partie de carrière ديالهم ولا داروا نجحوا في شي concours, نجحوا داروا شي حصلوا على شي scholarship, داروا coach التجربه ديالهم. Donc الناس اللي كيصلح لهم كيجيو كيدخلوا كيسولوا l'invité ديالنا, sinon كيت enregistrاو تيتحط في يوتيوب. شكرا بزاف و السلام عليكم.